أعطيني بس والله غلبك. أها. بدي أنزل بحث على صفحتي بس. ترى ماش معك. أنزل بحث على صفحتي بس أنا يعني. شو البحث يا دكتور؟ لا صورت فيديو عشان أعمل بحث عندي. ايه. شعرت صار شوية أهدى. ما أحس يعني والله. هو ترى يا دكتور فجأة كذا تجي قحة، ما في كتمة ولا في شيء. أنا عارف إيش ملهاش دخل الكتمة. الكتمة ملهاش علاقة. تجي داخل الليل بس يعني زي الوقت هذا مو وقت كتمة، لكن مرات تحتاج البخاخ علشان نفكر. صل على النبي، اللهم صل على النبي، لا اله الا الله، لا اله الا الله. خليك ليش؟ عشان ما يفوتوش الكسات فوق. طيب يا شيخ ليش كذا الدم كذا طالع؟ هذا اسمه شوائب الدم. في شوائب بيكون في الدم. تمام؟ الشوائب هذه لها علاقة أيضا بيكون الدم مخلوط معاه ماء. وهذا الماء بيكون لونه أصفر، وهذا الماء بيكون في اللي هو بين الخلايا اللي ما بيقدر يصل في الكبد. يا سبحان الله، زي الكبد. يا سبحان الله، يا سبحان الله.
الو. سلام. بسم الله. بصير خلي ألمسك. أنا ألمسك يعني. فيش ما في بس. أساسا يعني بخلط بروح باخذ دش الليلة وخلاص. لا ما فيش.
ما يتروش يوم الأول. نعم. يقول ما يتروش يومين كذا. لا اليوم ما يتروشش بس اليوم بكره خلاص. شيخنا ترى المس الدم هنا تحت بالشراب يعني. نعم. يقول المس الدم في الدم تحت وطيته بالشراب. وين؟ هنا قطعة صغيرة. عادي هذا شو بس